مرحبا بكم مجددا في المرآة تي في 24 عبر أثير يوتيوب من قلب العاصمة الإسماعيلية. مكناس هشام الخضري المدير العام والمسؤول للقناة يوافيكم بآخر المستجدات. في هذا العدد سنسلط الضوء لأحد المفكرين الأمازيغيين الذين يحاول تجسيد الثقافة اليهودية بين الأمازيغية وإصلاح والتوحيد. سنعطيكم فرصة مجددا لإلقاء نظرة للمرآة التي 24 من قلب العاصمة الإسماعيلية بمكناس، وإعطاء مفهوم جديد الإصلاح والتوحيد واليهودية بالمغرب، وهذا سيعطيكم نظرة جديدة لما يروي على الساحة الوطنية. وشكرا جزيلا من قلب العاصمة الإسماعيلية مكناس. هشام الخضر يقول لكم شكرا جزيلا. هتا مازي غيدير نكين هتا مازي غيدير إميس الجنوب الشرقي إميس نوفوس عزيز أيتو هني راه هنا غير السمية في الحالة المدنية، السمية أيتو هني حتى باش متحد ما يتقعد يزيد عليا في الأمازيغية. وعبد ربي عضو المكتب الوطني للرابطة المغربية الأمازيغية، ولذلك من موقع الأمازيغي أقول أن العدو الصهيوني يريد أن يجعل منا الأمازيغ حليفا استراتيجيا للكيان الصهيوني، ماشي باش نعاونوه تما في فلسطين، لا، باش نخربوه هنا، باش نطردوا العرب من شمال إفريقيا ونبنيو تما زغال الكبرى حليفة إسرائيل، باعتبار إسرائيل حليفة لنا. لماذا؟ لأننا عندنا 1,000,000 أمازيغي في إسرائيل. شكون هما؟ اليهود المغاربة المقيمين في الكيان الصهيوني، واللي من بينهم رئيس الأركان ووزير الداخلية والقيادات في المخابرات والجيوش وغيرهم. يراد منا كأمازيغ أن نعتبر علاقتنا بفلسطين بتلك البقعة هي علاقة 60 عام، 60 عام من الكيان الصهيوني، ماشي علاقة 14 القرن من العقيدة من التوحيد، ماشي هي علاقة عشرات القرون مع صلاح الدين الأيوبي الكردي. يعني الأمازيغ الدولة الموحدية الأمازيغية تحالفت مع صلاح الدين الأيوبي الكردي لطرد الصهيونية المسيحية الممثلة في الحركة الصليبية والاستعمار الصليبي. يراد اليوم أن نقلب هذا الشيء ونردوا التحالف الأمازيغي الكردي الإسرائيلي، وتجولوا في صفحات الفيسبوك وتجولوا في الكتابات والمقالات ديال مجموعة من النخب المثقفة الأمازيغية. يراد منا أن نعتقد بأركان الإيمان الأمازيغي ثلاثة بحال ديك الشارة ديال 3، أن نكره العربية والإسلام كأمازيغ لأن العرب استعمرونا بالإسلام، وأن نكره فلسطين لأنها عربية، ولا بد أن نحب إسرائيل لأنها أمازيغية. هذو 3 ديال أركان الإيمان الآن، يجب أن تؤمن بهذه ال3 أركان باش تسمى أمازيغي، وإلا أنت ماشي أمازيغي. هذا الكلام كنقولوه الأخوات والإخوان ليس كلاما مرسلا، راه ود المغرب غنوضوا نصليو مجموعين، ولكن غتسمحوا لي 3 دقائق ولا 5 دقائق. لما كنقولوا هذا الكلام يقوم لنا بعض إخواتنا المتدينين، وشي مرات وأنا ابن حركة التوحيد والإصلاح، شي ولاد حركة التوحيد والإصلاح، وزدتي فيها النووي هو يحمان حاضر، وزدتي فيها ويحمان لا وبزاف، وعيقتي كل مرة الأمازيغية والصهيونية. يا نخبنا المطبعة، يا نخبنا الساقطة، يا بعض نخبنا التي تزور بالليل والنهار الكيان الصهيوني، والكيان الصهيوني يرسل إليها هنا بالليل والنهار الزيارات والعلاقات والترتيبات والتنسيقات. أنتم من يهدد الوحدة الترابية، أنتم من يهدد أكثر من الوحدة الترابية، الوحدة المجتمعية للمغاربة، لأنه إلا ترتق وانفجر النسيج الاجتماعي ربح أنت بالتراب الموحد.
إلى النسيج الاجتماعي انفجرت المغاربة بين الأمازيغ وغيرهم، والعرب أولا بيناتنا. وحد انت التراب، شبع به، شبع بالصحراء وبالريف. إلى انفجر المجتمع المغربي، اش بقى لك من تراب تجمعوا؟ العدو الصهيوني يريد تفجير المجتمع المغربي عبر التسلل إلى العقل والوجدان لدى جيل من الشباب تحت عنوان الأمازيغية. شكرا على وفائكم لمرآة التبي 24 عبر أثير يوتيوب. دعمونا باشتراكاتكم وشكرا جزيلا.